السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال البروبابيليتي اللي كاين في السيمستر 2. نبداو على بركة الله نشوفوا البلو ديال الكور اللي غادي نخدموا عليه ولا لي زاكس اللي غادي نديروهم في البلان دو كور. إن شاء الله غادي نشوفوا l'analyse combinatoire ونشوفوا لي كالكول دو لا بروبابيليتي، نعرفوا كيفاش نديروا لي كالكول ديال لا بروبابيليتي. من بعد نشوفوا لا بروبابيليتي كونديسيونيل ولا الاحتمال الشرطي كما قريتو في الباك. ومن بعد غادي نشوفوا لو تيوريم دو بيس، ونشوفوا في الاخر لي لوا دو لا بروبابيليتي اللي غنشوفوا فيهم لي لوا ديسكري. مانيش نشوفوا لي لوا كونتينو، نشوفوا غير لي لوا ديسكري ديال لا بروبابيليتي. نبداو اليوم ان شاء الله نشوفوا لاناليز كومبيناتوار. اش غنديروا في هاد لاناليز كومبيناتوار؟ في لاناليز كومبيناتوار غادي نديروا لي بيرميتاسيون، نعرفوا كيفاش نديروا لو بيرميتاسيون وامتى كنديروا لي بيرميتاسيون. نشوفوا لارونجمون كيفاش كنحسبوا لارونجمون وامتى كنحسبوا لارونجمون. ونشوفوا لي كومبينيزون امتى كنحسبوا لي كومبينيزون وكيفاش كيتحسبوا لي كومبينيزون. في لاناليز كومبيناتوار كنلعبوا على جوج د الحوايج، كنلعبوا على ريبيتيسيون واش يمكن تعاود تكون لا ريبيتيسيون ولوردر، والترتيب واش مهم ولا ماشي مهم. يعني الا كان الترتيب مهم كنحسبوا اما كومبينيزون ولا كنشوفوا اش غنحسبوا، واش كومبينيزون ولا بيرميتاسيون. يعني اش كنشوف في التمرين، فاش كيكون واحد التمرين قدامي اش كنشوف فيه لا ريبيتيسيون ونشوف فيه لوردر باش نعرف واش غنستعمل، واش غنستعمل الكومبينيزون ولا نستعمل لارونجمون ولا نستعمل بيرميتاسيون. نبداو حيت هنا كيكون على حسب واش كاين لا ريبيتيسيون ولا ما كايناش، وعلى حسب لوردر. نبداو بلارونجمون وغادي نبداو بداكشي اللي هو سون ريبيتيسيون. غادي نبداو بهاد لا كولون. نبداو في الحالات اللي ما كتكونش فيهم لا ريبيتيسيون، عفوا. غادي نبداو في لارونجمون سون ريبيتيسيون. امتى كنحسبوا لارونجمون سون ريبيتيسيون ولا شنو هو لارونجمون سون ريبيتيسيون؟ لارونجمون سون ريبيتيسيون l'arrangement de P éléments parmi n et dans deux positions ordonnées sans répétition. يعني ملي كيكون عندنا n كيكون في المجموع مثلا الكواري ولا كارطا ولا اي حاجه تدرسوها، ممكن تكون داك لو جو د كارت، ممكن يكونوا لي بول، ممكن يكون شي حاجه اخرى، ممكن السلوات، ممكن في المجموعه كتكون عندنا n. وشحال كناخذوا من هذيك n؟ كناخذوا بي. مثلا كيكون عندنا 5 ديال 10 ديال السلوات، من هذوك 10 ديال السلو كنهزوا 3، يعني 3 هي بي و ان هي هذيك لاصوم اللي كاينه في المجموعه. في لارونجمون اللي شتي انا لارونجمون سون ريبيتيسيون كاين فيه جوج د الحوايج اللي مهمين، لوردر اي سون ريبيتيسيون. اللي شتيهم هنا لوردر، يعني لوردر راه شي حاجه مهمه. لوردر مثلا الا كنت كتخدم مثلا بالاحرف، الا قلتي مثلا ا بي راه ماشي هي بي ا، حيت الترتيب مهم. الا قلتي ا بي وهو واحد البروبابيليتي، قلتي بي ا هي واحد البروبابيليتي، يعني لوردر مهم. ولا ريبيتيسيون ماشي، لا ريبيتيسيون ما كدارش. يعني مثلا ما يمكنش تكون دير ا داك ا ما يقدرش يتعاود، ما غاديش تعاود ا، يعني غتكون عندك واحد ا في ليمون، ما يمكنش تكون ا ولا بي ولا سي. غنشوفوا نيك اون فاصون دو رونجير، يعني بحال اللي قلت ترتب دو رونجير بي اليمون بريز parmi ان، يعني كيفاش نرتب هذيك بي اليمون اللي كنجبدها من ان اي طون كونت دو لوردر. يعني لوردر مهم كما قلت لكم. مثلا غنشوف واحد ليكزومبل باش يبان لكم. الا كانوا عندنا ثلاثه ديال الاحرف، كاين عندنا ا او بي او سي، كومبيان دو مو دو لتر ديفيرونت، يعني دو لتر ديفيرونت. شحال من كلمه اللي فيها جوج الاحرف نقدروا نكونوها من هاد ثلاثه الاحرف. كاين عندنا ا او بي او سي. قلنا ان لوردر مهم، يعني الترتيب مهم، و ما يمكنش نديروا لا ريبيتيسيون، ما يمكنش نعاودوا ا جوج المرات ولا بي جوج المرات ولا سي جوج المرات. هذه ما كتعاودش، حيت هنا عندنا سون ريبيتيسيون. حتى نشوفوا افيك ريبيتيسيون نشوفوا الحاله ديالها. عندنا سون ريبيتيسيون يعني هذيك لي زاليمون ما يقدروش يتعاودوا، يعني تكون ا مره واحده ويكون بي مره واحده وتكون سي مره واحده. غنشوفوا شحال من كلمه نقدروا نكونوها الا كان عندنا ا بي سي، ثلاثه ديال لي ليتر، وبغينا نكونوا الكلمه اللي فيهم جوج ديال لي ليتر، يعني جوج. الاولى اللي نقدروا نديروها هي ا بي، نديروا ا او بي، نديروا ا ونديروا بي ا. يعني ماشي بحال حيت هنا لوغدغ مهم. كون عندنا لوغدغ ماشي مهم، يعني ما يمكنش نديروا ا بي و بي ا، حيت غيكونوا بحال. دابا ملي ان لوغدغ مهم يعني ا بي ماشي هي بي ا، كيختلفوا حيت لوغدغ مهم. يمكن نديروا ا سي ونديروا سي ا كما قلت لكم لوغدغ مهم، وممكن نديروا بي سي
وسي بي، حيت لوردر مهم. يعني كيفاش كنحسبوا حنا هنا مش دابا المثال ساهل، حيت عندنا ثلاثه ديال الاحرف، ويمكن ديرها بيدك. ولكن مثلا تخيل عندك 1000 حرف ولا 1000 شي حاجه ولا مليون، ولا ما تقدرش تبقى تحسبهم هذه مع هذه مع هذه. كنحسبوا حنا كنشوفوا هذاك التمرين، كنحاولوا نشوفوا الترتيب واش مهم. الا لقينا الترتيب فيه راه مهم، يعني الترتيب مهم، كاين الترتيب وما كايناش لا ريبيتيسيون، كنحسبوا لارونجمون سون ريبيتيسيون. وكنحسبوه بهذه الطريقه، لارونجمون سون ريبيتيسيون. هنا ا كتعني لارونجمون، الا شتي هذيك الكبيره يعني هي لارونجمون، هذه هي لارونجمون ديال بي من ان. يعني غادي نجبدو بي ديال لي زيليمون من ان هو التوتال، و بي اللي غنجبدها هو داك العدد اللي غنجبدو. يعني هنا في هذا المثال فينا هي ان هي 3، حيت عندنا 3. و بي شنو هي؟ بي هي 2، حيت عندنا 2 ديال الاحرف اللي غنكونوا بهم الكلمات. وهي كتساوي 2 ان، كتساوي ان فاكتوريال مقسوم على ان ناقص بي فاكتوريال. اش كتعني عاوتاني فاكتوريال؟ مثلا الا قلت 3 فاكتوريال، 3 فاكتوريال كتساوي هي 3 فوا 2 فوا 1. يعني الا قلت مثلا 10 فاكتوريال، هي 10 فاكتوريال هي 10 فوا 9 فوا 8 فوا 7 فوا 6 فوا 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1. يعني كنبدا من هذاك العدد وكنبقى كنقص وكندير فيه. مثلا فاكتوريال ديال 100 هو 100 فوا 99 فوا 98 حتى كنوصل لواحد. وكاينه في المحسبه ما كتبقاش ديرها، كدير مثلا 12 وكدير في فاكتوري كان في المحسبه كنديروها ان فاكتوري مقسومه على ان ناقص بي فاكتوريال. يعني ان فاكتوريال مقسومه على ان ناقص بي فاكتوريال. هذه هي لارونجمون سون ريبيتيسيون. غنمشيو نشوفوا لا بيرميتاسيون سون ريبيتيسيون. البيرميتاسيون سون ريبيتيسيون هي واحد الحاله خاصه ديال لارونجمون. لا بيرميتاسيون سون ريبيتيسيون هي واحد الخاصه ديال لارونجمون. مثلا قلنا لارونجمون شنو هو؟ كنجبدو بي من ان، يعني كنجبدو واحد العدد صغير من هذيك المجموعه الكبيره. البيرميتاسيون هو كنجبدو ان من ان، يعني عندنا ان اليمون كنرتبو ان اليمون، يعني كنجبدو ان من ان. الا شتي هنا لا بيرميتاسيون دو ان اليمون اي ديسبوزي اوردوني اي سون ريبيتيسيون. يعني كنا لي كاركتير ديال لارونجمون هما هادو، هما اوردوني يعني ترتيب مهم، ولا ريبيتيسيون ما كايناش. ولكن شكون اللي شنو الفرق ما بين البيرميتاسيون ولارونجمون؟ لارونجمون كنجبدو بي من ان، اما بالنسبه للبيرميتاسيون كنجبدو ان من ان. يعني ان البيرميتاسيون هي واحد الحاله خاصه ديال لارونجمون. اكزومبل، شوف هذاك ليكزومبل. مثلا قلنا لي عندنا واحد 3 ديال الاحرف ا و بي و سي. لا بيرميتاسيون سون انسومبل دو اوردوني، يعني البيرميتاسيون ديما اوردوني، يعني الاوردر فيها مهم. هنا كنجبدو 3 ان من ان، يعني كنجبدو 3 من 3، يعني كنديرو هذيك 3 ديال الاحرف اللي عندنا كنرتبوهم 3 بهم. حيت قلنا الفرق ما بين البيرميتاسيون و لارونجمون كنجبدو بي من ان، والبيرميتاسيون كنجبدو ان من ان. يعني هنا كتكون عندنا ان هي كتساوي بي، ولا بي هو كيساوي ان. يعني الترتيب اللي يمكن نديرو ا بي و سي. ممكن نقلبو عاوتاني بي و سي ونديرو ا سي بي، حيت الترتيب مهم. ممكن يكون عندنا بي ا سي، يمكن يكون عندنا بي سي ا نقلبوها مع عاوتاني، يمكن يكون عندنا سي بي ا ولا سي ا بي. هنا في هاد التمرين عاوتاني ساهل، تقدر ديرها بيدك، تبقى ديرهم لوردر مهم، ولا ريبيتيسيون ما كايناش. ما يمكنش هنا تجي دير ا ولا دير ا سي ا بي، بقى تعاود هذاك الحرف ديال حيت لا ريبيتيسيون ما كايناش، حيت هنا عندنا سون ريبيتيسيون. الا فهمتي سون ريبيتيسيون افيك ريبيتيسيون غتجيك ساهله، حيت افيك ريبيتيسيون كنزيدو هذيك لي زيليمون اللي كيتعاودوا. مثلا كنزيدو ا نزيدو بي نزيدو سي نزيدو سي بي، كنزيدو يمكن نديرو التكرار ديال لي زيليمون. كيفاش كنحسبوه بطريقه عمليه؟ حيت الا عندك عاوتاني واحد العدد كبير ما يبقاش دير بهذه الطريقه، خاصك تعرف كيفاش غتحسبها. كيفاش كنحسبوا؟ الا عندنا بيرميتاسيون دو ان هي ان فاكتوريال، حيت الا درنا طبقنا هذيك العلاقه اللي قلنا ديال لارونجمون اللي هي ان فاكتوريال مقسومه على ان ناقص بي فاكتوريال، غتكون عندنا ان فاكتوريال مقسومه على ان ناقص ان هي صفر. يعني صفر فاكتوريال هو واحد، يعني ان، يعني ان بي، ان البي البي لي ان هي ان فاكتوريال. المهم تعقل على العلاقه كيفاش غديرها. البيرميتاسيون هي ديال ان هي
ان فاكتوريال. وهنا شنو هي فاكتوريال؟ فاكتوريال مثلا قلت 50 فاكتوريال هي 50 فوا 49 فوا 48 حتى كنوصل لواحد. نمشيو نشوفو الكومبينيزون. الكومبينيزون سون ريبيتيسيون. عاوتاني غنشوف الكومبينيزون سون ريبيتيسيون. définition en combinaison de P éléments parmi N. يعني كنجبدو عاوتاني P من N هي هاديك لا سوم توتال اللي عندنا، و P هاديك القيمة الصغيرة اللي غنجبدوها حنا. ايتون ديسبوزيسيون نو اوردوني. هنا فين كاين الفرق؟ هنا لوردر ماشي مهم. قلنا لي رونجمون البيرميتاسيون لوردر مهم، كاين الترتيب. مثلا الا قلت A B و بي ا راه ماشي بحال بحال. هنا الا قلت ا بي او بي ا راه بحال بحال، حيت الترتيب ماشي مهم. المهم هذاك المكونات ديال المجموعه فيها ا او بي، يعني كتمثل غير وحده. يعني هنا قلنا ان لوردر ماشي مهم، ولكن حنا كنشوفوا هنا الكومبينيزون ريبيتيسيون. يعني لا ريبيتيسيون ما يمكنش تلقاوها المجموعه فيها ا ولا بي بي ولا سي سي. اكزومبل، نشوفوا نفس الاكزومبل باش نفهموا اكثر. الى عندنا كما قلنا ثلاثه ديال الاحرف ا او بي او سي. لي كومبينيزون دو دو إيليمون سون. يعني هنا ما كنديرش ا بي بي ا، حيت الترتيب ماشي مهم. المهم هو المكونات ديال لو كومبينيزون. الا قلت مثلا عندي ا و بي بي ا في لي بيرميتاسيون و لي زارونجمون. في لي زارونجمون هنا كنقول عندنا غير وحده هي كتمثل ا بي و كتمثل بي ا، حيت هنا لوردر ماشي مهم. وكاين عندنا ا سي وعندنا بي دي. صح. كيفاش كنحسبوها هي هاد السي كتمثل هاد السي كتعني هاد السي كبيره كتمثل كومبينيزون. يعني كومبينيزون ديال بي من ان هي هذيك سميتو اللي عندك هذيك لا سوم هذيك 3 عندنا هي 3، حيت عندنا هنا 3 ديال لي زيليمون. و بي شحال غنجبدو؟ يعني هي جوج، ياك هي جوج اللي غتساوي هنا ان فاكتوريال مقسوم على ان ناقص بي فاكتوريال فوا بي فاكتوريال. يعني في هذا المثال مثلا هي بي لي دو، بي هي 2 و ان هي 3. هنا تساوي هنا 2 فاكتوريال مقسوم على 3 ناقص 2 اللي هي 1 فاكتوريال فوا 2 فاكتوريال. هنا غنكونوا سالينا نشوفوا واحد حاجه اخرى قبل ما نساليو. الا مثلا لا رونجمون جوج لي رونجمون شحال كيعطيونا من كومبينيزون؟ كيعطيونا واحد، حيت الا قلت مثلا ا بي بي ا هما جوج في رونجمون، ولكن في الكومبينيزون كيوليو واحد، حيت ماشي مهم الترتيب ماشي مهم. المهم هما المكونات اللي كاينين في هذيك المجموعه. غنكونوا سالينا هاد البارتيه الاولى. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي بارتيه جوج باش نشوفوا هاد الكومبينيزون لي زارونجمون و لي بيرميتاسيون فاش كتكون افيك ريبيتيسيون. يعني فاش كيمكن نديرو لا ريبيتيسيون ديال لي زيليمون. نتمنى انكم فهمتوا. اللي عنده شي اشكال ولا ما فهمش شي حاجه حط لي كومونتير ولا صيفط لي ميساج في لاباج ديال حنا معاك في الفيسبوك. مرحبا بكم، بون كوراج، الله يعاونكم.